مع الدخلة اول صندوق خدينا منه 3 ديال العملات، مع العلم ان كانوا كيتفرجوا 535 واحد والصندوق تقريبا فيه على ما كنظن 100. فالحمد لله الطريقة ناجحة 100%. وكملوا الفيديو. السلام عليكم الدراري الدريات، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله غنتكلموا على صناديق الكنز الفارغة. يعني بزاف ديال الناس منكم كيحاولوا انهم يربحوا من صندوق الكنز، لكن للاسف كيبقى يتسنى في الصندوق دقيقة جوج دقائق وكيلقى صندوق الكنز فارغ. كيلقى الصندوق الاول الثاني الثالث، مع العلم ان الويفي عنده كيكون مزيان، كيكون عنده التليفون خفيف، ومع ذلك ما كيربح حتى شي حاجة. المهم اليوم ان شاء الله غادي نشرحوا هذه الطريقة هذه، الطريقة اللي غتخليك انك تربح من صناديق الكنز ديال تيك توك باسهل طريقه، وكونوا متاكدين 100% باللي غادي تربحوا. ما يمكنش تتبع التعليمات اللي غادي نعطيك في هذا الفيديو هذا وما غاديش تربح. الا ما ربحتيش دير bloque ولا دير بلاغ ولا دير اللي عجبك، فاهمين؟ المهم حيت هاد الطريقة انا كنخدم بها شخصيا، الحمد لله كدير نتيجة. ونخليكم مع الفيديو باش ما يجيش طويل، الله يعاونكم. 3 2 1. اول شيء الحاجة الاولى اللي غادي نديرو باش نكونوا واضحين، اول حاجة هي انك غادي تمشي غتدخل حول الهاتف وغتبقى تكليكي على اصدار نظام التشغيل حتى تطلع لك لقد اصبحت مطور برامج. ها هي فين كتطلع لتحت. ملي غادي تطلع لك غادي تمشي لهاد البلاصة ديال الاعدادات الاضافية. من بعد ما مشينا للاعدادات الاضافية غادي نهبطوا لتحت وغندخلوا لخيارات المطور. فهاد الطريقة هادي خصك ضروري تكون دايرها باش انك تربح من صناديق الكنز، لان هاد الطريقة هادي كتخلي التليفون ديالك اسرع ب100 مرة من ملي ما كتكونش مخدمه. يعني ملي كتخدم الطريقة فالتليفون ديالك كيولي سريع لواحد الدرجة كبيرة بزاف. فهنا غادي نجيو غنهبطو نجيو لتحت لتحت لتحت، نهبطو حتى غادي نلقاو حجم الرسوم المتحركة. غنديرو لها ايقاف، هادو كاملين غنديرو لهم ايقاف، هادو كاملين ايقاف، هادو هنايا ب4 كاملين ايقاف. غنجيو هنايا لهاد البلاصة هادي غنلقاوها ما مفعلاش، هاد اللي فيها فرض هادي خصك تفعلها. ومن بعد غدير الطريقة هادي ديال اصغر عرض. هاد اصغر عرض الاخوان ركزوا معايا، اصغر عرض الناس ديال الريدمي، الناس ديال الريدمي كنوصيكم انكم ديروا فوق من 700. اما الناس ديال سامسونج فحاولوا ما امكن انكم ديروا ما تفوتوش 600 حتى 700. اما الريدمي ممكن دير حتى 1000، ما تفوتش 1000، لان ملي كديرها فراه الشاشة ديالكم اولا الكتبة كتولي صغيرة بزاف. الناس ديال سامسونج ممكن الى درتي فوق من 600 فراه التليفون ديالك يقدر يتفورماطا. attention، انا كنهضر على الناس ديال ريدمي ممكن يدير 700 800 حتى 1000. اما الناس ديال سامسونج ممكن دير 600 وانت غادي، فهمتي؟ زيد غير بال20، دير 620 610 وانت طالع 630. كل ما بان لك التليفون يعني مازال كيبانو الكتبة كتبان لك واضحة فممكن تزيد شوية، ولكن كنصحك ما تفوتش 600. هادشي في سامسونج. اما الريدمي ممكن توصل ما بين 800 حتى 1000 عادي. انا هنايا بغيت باش نبقى نشرح لكم، ما بغيتش ندير 1000 لان ملي غنديرها ما تبقاش تبان لكم الكتبة. نحاول انا ندير مثلا هنايا 300 باش الكتبة تكبر شوية، فهمتي؟ باش الكتبة اولا نديروها ماشي مشكل، نديرو حنايا مثلا 600. شوفوا معايا الكتبة كيفاش دايرة دابا، غنديرو 600 هنا. لاحظوا شتي الكتبة كيفاش صغار، التليفون كيولي سريع اكثر. OK، فهنا ملي درنا 600 اشنو غادي نديرو من بعد؟ غادي نمشيو وغادي نجيو لهاد البلاصة هادي، نرجعو هكا وغادي نمشيو للتسهيلات الاستخدام. هاد تسهيلات الاستخدام غادي نجيو للمرئي، غادي نديرو هنايا حجم الشاشة صغير، خصو يكون صغير. ها هي كيف كتشوفوا، ما نديروش بحال هكا كبير، غنديرو صغير صغير جدا، ياك؟ من بعد غادي نمشيو للسمعي. هاد السمعي خصك ديرها كاملة هكا، ولكن راه ملي كديرها هكا بالنسبة للناس اللي كيخدموا ال kit، سمعوني مزيان، اللي كديروا ال kit فراه الا درتيها كاملة غتبقى تسمع غير ب kit وحده، يعني وحده اللي غادي تخدم لك. يا اما اليسرى يا اما اليمنى. اما ملي كتجيبها في الوسط فراه كيخدموا بجوج، فهذه كتساعد ايضا على تسريع الهاتف. اوكي، من بعد ما درنا هذا الشيء هذا فين غادي نمشيو؟ غادي نمشيو الدراري للتيك توك. سمحوا لي انا حيت ملي صغرت التليفون راه يلاه كيخرج باش يت adapta داكشي، ها هو مزيان. غادي نمشيو للتيك توك الدراري. من بعد ما غنمشيو للتيك توك اشنو غادي نديرو؟ غدير ليه mise à jour، ضروري تيك توك يكون داير ليه mise à jour. من بعد ما غدير ليه mise à jour غادي تدخل غتمشي télécharger معايا برنامج النقر التلقائي. نمشيو للبلاي ستور. انا باش ما يجيش الفيديو طويل غادي نقطع الفيديو. برنامج النقل التلقائي، كتبوا برنامج اولا نديرو النقل التلقائي. ها هو النقل التلقائي، غن cliquer يو عليه هكا، غن télécharger يو هذا هو اللي غادي ن télécharger يوه. وخليكم مع انا غنقطع الفيديو، ملي غن télécharger يه غادي ندخل للتيك توك ونوريكم. من بعد ما télécharger ينا برنامج النقر التلقائي دخلت الاول صندوق ربحت منه 3 ديال العمولات كيف كتشوفوا. فالطريقه راه ساهله الاخوان، يعني الا تبعتوها من الاول حتى الاخر وطبقتوا داكشي اللي قلت لكم كونوا اكيدين انكم غتربحوا. هاد الصندوق ربحت منه عمله وحده باسهل طريقه، يعني انا ما كنبقاش نتسنى الصنادق، الصندوق اللي فيه 2 دقائق ما كنتسناش، كنتحول لصندوق اخر. وكاينه طريقه هاد المعلومه اللي غادي نقول لكم اللي ما عارفيناش بزاف ديال الناس، حاولوا ما امكن الاخوان انكم كنتسرع في الهضره، حاولوا ما امكن انكم تدخلوا عند الشناوه، تدخلوا عند الصينيين الشناوه، حاولوا تكتبوا مثلا في traduction، كتب صناديق الكنز بالعربيه وترجمها للشينويه وجي لل recherche في التيك توك، غيطلعوا لك غير الصناديق ديال الشناوه. فهمتوا؟ هاد الطريقه هادي الشناوه ما كيديوهاش في الصنادق، يقدر يكون صندوق فيه غير 20 عمله وتاخذ منه، فهمتي؟ يعني هاد الطريقه هادي راه هاد المعلومه ما كاينش شي واحد غيشرحها لكم، طبقوها كونوا اكيدين انكم غادي تربحوا اكثر فاكثر. اخوان راه كنهضر كيف ما انا، راه ما كنعرفش نمونطي باش تعرفوا، راه كيما جات كنقولها وصافي. الاهم هي المعلومه الصحيحه، هذا ما كان. وما تنساوش تدعمونا ب like واشتراك في القناه. peace لكم الاخوان.